السلام عليكم الناس الكل، وينكم؟ ان شاء الله تكونوا جوكم باهي. معكم معتز كيكتي ورجعت لكم في فيديو جديد. الفيديو هذا باش ندخلوا نجربوا فيه serveur Arabic Woods نتاع خونا بسوكي وعياري. تحية ليهم كانوا يتفرجوا في الفيديو. Sinon معناها قبل ال serveur هذا كان اسمه Tunisian Woods نتاع بسوكي، يا اخي بعد حب يعمل alliance مع serveur Black City اللي هو serveur خونا عياري، وبالتالي معناها خرجونا serveur Arabic Woods. Alliance بين زوز سيرفرات خرجت لنا serveur باهي على الاخر. Sinon معناها باش ندخلوا احنا تو نجربوا ال serveur، نشوفوا ال RP نتاع ال players كيفاش، نشوفوا اهم السيستمات اللي جاتوهم واهم الموبينجات والجوبات الى اخره. كانك جديد خويا في القناة ولا حاجة، متنساش تعمل like والاشتراك وتكتب لنا commentaire شجعنا بيه، واللي عنده فكرة نتاع فيديو نعملوها الفيديو جاي يكتب لنا بالطبيعة في الكومنتاريات، وبحاول الله نعملوها الفيديو. So نخليكم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة. تو دخلنا، قالوا لنا welcome to Arabic Woods. خلينا ساعة نحط ال mot de passe. باهي، انا دخلنا حصير واحنا تو ال serveur. على فكرة معناها انا كنت صحيح في ال serveur وكل شيء، هن دخلنا نجربو معناها. Donc كيما تشوفوا تو في ال serveur معناها 15 ميسالش عادي، معناها هو راهو في العادة بعدين نعرف يعبي ب60 ب70، فهمتوني؟ اما ميسالش معناها يواتي ال serveur باش يتيح يعبي 15 يعبي 20 عادي، مش مشكل. باهي، sinon خلينا ساعة احنا تو نشوفوا الجوبات اللي موجودة في ال serveur. يقولون لنا GPS. باهي، لازمتنا الساعة نشوفوا نشريو تليفون ولا هذوكم الكل، فهمتوني؟ باش نجربوا احنا معناها جوبات وكل شيء. باهي، خلينا الساعة ندخلوا لهنا ال shop، نشوفوا نعملوا slash buy. باهي، cigarette، phone book، وين GPS؟ GPS، GPS لاري مش موجودة الولاد. ما عندي GPS، ترى خلينا نشوفوا ال inventory. لا لا، باهي، استنوا ترى slash buy. الولاد مش موجود ال GPS لهنا، كيف كيف ساعتها غالي التليفون مش موجود. ليه؟ خلينا نسال نعملو طلة احنا على التكستراويات نتاع ال ATM كل شيء. خلينا نشوفو ال ATM كيفاش. كي نجو لهنا كتب l'ATM، نعمل slash ATM، باش تطلع لنا بال ال design باهي باهي على الاخر. خلينا الساعة نشوفو withdraw، عندنا فلوس؟ لا، معناش. باهي، exit. Normalement لهنا باش تستحقوا admin الولاد، تستحقوا admin باش يعاوننا. خلينا ساعة ريبورتيو admin نشوفوه. باش نقول لكم معناها vraiment ما جانيش staff، معناها مانيش نعملو على staff. خلينا ساعة نمشي وحدنا. اول حاجة خلينا نقصو في صوت اللعبة، normalement صوت اللعبة ياسر. ايه وهكايا بريك. باهي، خلينا ساعة نشوف المول هذايا. المول كان نشوفو لهنا قدامو الشجرات هذوما، قدامو التوتانيات. باهي باهي على الاخر. كيف كيف زاد لهنا موجود كتيبة فيها Arabic Woods saison 1، وهذوما كيما نقولو احنا لهنا البار والكراسي وكل شيء، وهذايا ال parc اللي قدام السبيطار. باهي، بالنسبة لل parc باهي تحفون ال parc يتسمى. ولا خلينا أول حاجة الولاد نشوفو job ال miner، خلينا نجربو نخدمو بعدين قداش تخلص، est-ce que هي تخلص كيما الجوبات الأخرين ولا كيفاش. باهي، normalement داخلين فيها احنا تو ال miner. باهية باهية بالمطرقة، بالمطرقة باهي باهي. Normalement لهنا نهزو الحجر، نجو نحطو الحاجة لهنا iron gold. باهي، جاتنا هذوما زوز الولاد، شنو نعملو بيهم زعما؟ نجربو ترى، استني حل ال inventory شوف شنيا بقى. لا لا، مش طاري جاتنا، ما كيفاش هي؟ لحظة ترى، gold iron. والله الولاد انا كأول مرة نجرب معناها ال job نتاع ال miner لهنا في serveur Arabic Woods. اللي يعرف شنيا معناها اللي جاتنا هذيا يكتب لنا في الكومنتاريات ويقول لنا شنو. باهي، خلينا اول حاجة الساعة نزيدو نشوفو فماش جوبات اخرين نطيحو بيهم ولا موبينجات اخرين. اول حاجة خلينا نشوفو ال mobbing تاع ال SPD ومتاع city hall والقصر، الموبينجات معناها المعروفة في السيرفرات الكل. باهي، خلينا نساع نمشيو ال mobbing بتاع هذايا، هو ال mobbing بتاع ال SPD، كيما normalement كيما ال mobbing اللي كان في سكريبت Tunisian Woods. اما باهي باهي تسمى mobbing معناها باهي على الاخر، متعوب عليه، يعطيهم الصحة الولاد اللي خدموا. نجو لهنا ندخلو نشوفو l'intérieur. L'intérieur باهية باهية على الاخر زاد، باهية باهية l'intérieur كيف كيف متعوب عليها كل شيء. اما l'intérieur معناها كيفاش عملوها؟ عملوها متطابقة مع ال mapping البراني. باهي، حاجة باهية على الاخر، يعطيهم الصحة يقدموا في حاجة باهية. كي نمشيو لهنا زاد فماش هكا city hall معروفة، معناها فما city hall صغيرة. باهي، خلينا نبعدو عليه هذايا. باهي، normalement لهنا كان نشوفو ال city hall. باهي، نعملو ال national ID، كي نكليكيو عليه جينا كارت. باهي باهي على الاخر. ولهنا اش عندهم système؟ عندهم système ال كيت passeport. apparemment ان الولاد سمعت عليه système ال passeport هذايا. ال passeport معناها تنجم تسافر بال LS لسانفيرو وانت عندك passeport. قديش هي؟ ب5 ملايين. 5 ملايين ياسر يا فسوكي، ياسر اخويا. طيحنا فيها صاحبي، حط معرفش اقل من 5 ملايين، فهمتي؟ باهي، الموتور اللي كانت عندنا وين؟ خلينا نرجعو للموتور. باهي، خلينا الولاد ساعة نزيدو نشوفو بلايص اخرين. شو بلايص نعملو؟ طلة ترى على القصر. خلينا نشوفو القصر كيفاش ال mapping بتاعو وكل شيء. ساعات فما سيرفرات يكون فيهم البلاصة القصر هشكا مافيا. انا واحد من الناس ما نعرفش علاش نستغرب. باهي، قصر رئيس، mapping باهي ينجح، تحفون على الاخر. déjà normalement معروف ال mapping هذايا، اما باهي يتسمى معناها مقبول، ينجح ينجح على الاخر. باهي، normalement احنا تو لهنا شفنا مابينجات نتاع البلايص المعروفة. خلينا نشوفو مابينجات الكانغوات كيفاش. باهي، خلينا الساعة نتعدو أول mapping باش نشوفوه اللي هو mapping ال Grove Street. خلينا نقرا. لكن قبل ما نمشيو الولاد لفتت انتباهي ال mapping هذايا، لفتت انتباهي. خلينا ترى ندخل نشوفو. هو apparemment غالي mapping بتاع اوتيل هذا حسب ما نعرف. لهنا mapping bar. باهي، كيفاش؟ اي mapping اوتيل صحيح، اما مش معمول ال système اللي تطلع لفوق الايتاجات وكل شيء. باهي، ميسير، ان شاء الله خونا بسوك يزيد يخدم عليها ال système هذا يكون معناها باهي على الاخر. باهي، خلينا نساع نتعديو تو احنا ال mapping بتاع ال Grove. donc كيما تشوفوا الولاد انا وصلنا لل Grove Street. باهي، ندورو على اليسار، ندورو على اليمين باش تقابلنا الوجه هكا نتاع Grove. باهي باهي، ال mapping هذايا ما شاء الله تحفوه من الداخل، فهمتو؟ أوي فما عاملين هكا الحلوة نتاع ال box وعلى عاملين بلاصة الاشكال هذيك مغادي. باهي، يعدي يروح. خلينا نزيد نزيدو نشوفو مابينجات تاع جانجو اخرين. باهي، هذايا لهنا mapping بتاع ال Vagos. déjà عاملين التمثال هذوما زوز باهين على الاخر. كي نجربو ساعة ما ندخلو برا، نجربو ندخلو لداخل ال Vagos باش نلقاو لهنا الشجر بتاع الكريسماس وكل شي، علم امريكا، و لهنا وحدة بتاع الماء دي ما نعرفش شنيا دي. باهي، نجربو ترى احنا نطلعو، ان شاء الله ما نلقوش شكون. باهي، ندخلو احنا الداخل. باهي باهي، من داخل تحفونا mapping وكل شيء متعوب عليه. باهي، كما تشوفوا الولاد قيمنا كل شيء في serveur Arabic Woods. بالنسبة للموبينجات نعطوهم 10 من 10، موبينجات باهين على الاخر. وبالنسبة لطريقة تعامل staff مع ال player نعطوها 6.5 من 10. ان شاء الله معناها staff يزيدوا يحسنوا برواحهم خويا باش يتعاملوا معناها مع ال player وكل شيء، يقعدوا يسبكتيو قبل ما يهبطوا l'accept report ماذا بينا معناها في وقته، فهمتوني؟ باهي، بالنسبة للجوبات وكل شيء، صحيح أنا ما قيمتش ياسر، نعاودوا عليها فيديو آخر إن شاء الله. وشني آخر؟ بالنسبة لمابيجات الكانكويات باهين معناها ينجحوا على الآخر. وهذاك هو معناها الولاد، نقولوا لهنا وصلنا لاخر فيديو. فيديو مرة جاي نعملوه، فهمتوني؟ وهذاك هو الولاد، وصلنا لاخر فيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.